شايف الامور عاديه جدا. نلعب الزمالك في الاول، نلعبه في نص الجدول، نلعبه في الاخر، الامور سهله جدا. سواء الزمالك، سواء الشرطه، سواء الجيش، سواء خلاص احنا عندنا استعداد كامل للدوري. خلاص استعدينا كويس جدا للدوري. وهي فاضل ايام، والجهاز الفني شغال والناس شغاله واللعيبه في اعلى مستوى. وانا مش شايف مشكله خالص مقابله الزمالك في البدايه. هي ممكن شويه الناس يبقى عندها قلق شويه مقابله الزمالك. الناس كان نفسها تقابل مثلا في اقل شويه من الزمالك، على اساس ان الزمالك جاهز بقاله سنتين جاهز يعني وكده عن النادي المصري وكده. لكن الامور طبيعيه جدا. احنا عندنا استعداد كامل وفرقتنا مستعده كامله للدوري ان شاء الله. الأولى طبعا ماتش جميل مع الزمالك وفرقتين كبار، ودي بدايه جميله جدا والنادي المصري يعني. وانا شخصيا انا بحب الماتشات الكبيره. انا دايما ببقى متخوف من الماتشات الصغيره، بس انا بحب الماتشات الكبيره، ما بخافش يعني الحمد لله يعني. فالبدايه كويسه جدا، وان شاء الله انت هتلاعب الزمالك وهتلاعب الشرطه وهتلاعب دجله وهتلاعب الاسماعيلي، يعني هتلاعبهم سواء دلوقتي ولا بعد شويه هتلاعبهم يعني. فالبدايه مع الزمالك في مصر يعني ماتش كويس وماتش جميل ان شاء الله. وانا واثق في ربنا سبحانه وتعالى انه هيكرم النادي المصري، واثق في اللعيبه جدا جدا. هم فرقه كبيره ولاعيبه كبيره، وان شاء الله خير بامر الله. انا فعلا جالي 3 عروض يعني، 2 من ليبيا وواحد من السعوديه وكده. بس انا ما اقدرش اقول لك طبعا اسامي لان في طبعا مدربين لسه شغالين وكده. لكن انا ما اقدرش اسيب النادي بتاعي ابدا ابدا يعني. حتى لو انا مش عامل عقد يعني ما اقدرش اسيب النادي بتاعي الا لو النادي هو يسيبني يعني. انا يعني متعود على كده ده مبدئي من اول ما اشتغلت مدرب يعني. هو انا ما جاش حاجه يعني، انا ما حدش اعتقد يعني لو في حاجه جت للنادي كانت الاداره كلمتنا يعني كجهاز فني وكده. لكن انا ما فيش حاجه، وعشان كده انا ما اقدرش اتكلم يعني. اي فرقه هتيجي بورسعيد هنا هتبقى في امان. انا واثق في الجماهير يعني. الجماهير استقبلت كل الفرق اللي جت لعبتنا هنا بمنتهى الذوق ومنتهى الاخوه يعني. فان شاء الله بامر الله تعالى يعني. هو طبعا على فكره احنا هندخل نادي الرباط برضو يعني، نادي المريخ او نادي الرباط لو في بورسعيد يعني، لان نادي الرباط اوسع شويه. وهم طبعا يعني بصراحه كابتن مرسي رئيس نادي المريخ واداره نادي الرباط في منتهى الذوق مع النادي المصري، وبيرحبوا بينا في اي وقت يعني. فطبعا لو حصل كده هي هتبقى كويسه جدا جدا، وهيوفروا طبعا على الامن يعني مجهود كبير جدا.